سلام سلام كبرات تملكتي أملا علم تركبوا تجارو إثيوبيان إرتراويان أبي يابين مسلتات نا يوتيوب channel لكم تجنبوا سلزي حدا لما عنتي كابدرا موت إلنا حدا نجارنا انترفيو نحجان لكم مسئنا دلنا أو زجاجي انترفيو لنا خنجبرينا دك مريت أولاد كلهم قالوا سلزي أمونغوتي انترفيو ندمه هندبت برانك تجبر قال علتنا مليون تعامل تواسائت برانك خنجبرينا أجت أمي إذن واقعكم لنا دمه كرة تملكتنا كيتدان أجورو هون حساب أنتن هيولكم هيتربوش لنا قاعدين نقولكم زلنا مو تبرانكسو ميلي بخمية تقبلوا خمية تريو رياكشن خمية مثل النجار خنرينا بيزخاتهم شير لايك كومنت لاجورهم جن لاخو العالم كبت سحجور لنا حزي بحدا نقطة سلام سلام كورات تملكتي أو كورنا عالم وينكم زي فيديو زي تريو هي بين مسلتات يوتيوب channel حدش مدو وقعتنا يوم سلزي لو ما عندي كفتو دراما وصيلنا أبالات دك مريت دراما الصبح نور حوات أكيد أنا نشيخ نواقع حد حتتني لنا كابعنا لبعنا ماتي سلزي زي فيديو زي لا قدم كله نجار من ملكاتكم سبسكرايب لايك شير لاجورهم جمرنا يهم أبالات دك مريت دراما نقعد هنا مساهم الشيء كامل فلت هي بين مسلتات يوتيوب channelنا دراما دك مريت صرحين هملرنا فلتي لازم نعرف حدا لا نززان بالمقار قدام نعرف تزازي ملو السم هنا بالمقارنا وزت أكيد زلنا مو بحطتنا خلينا نجمره دك مريت دراما حدش نا يوتيوب تحطت درامانا خمي إيه ما بينكم وينكم بخمي تودي اللي بالنجار أو السوق بدن بنواقع علينا مو كلمة جن شو منا التملكتنا كتفالتنا إيهم بحاويك جمرمو بحيرهم لنا فلنا خيرنا أفتو أنت نزلنا برنا نجمر لنا مالتي لازم بأخاك جمر سلام بركة كياسيبها في فيلم بالكونتينيتي ده باللوكيشن مثلا حسنا الشيء ناقصل شوية ما تكلم بها شوية ما دايمد دك مريت زمرني ما كاركتر مويا بودما فيفا يبها فيفا ايش ده حنسجم اللي ناقصل موديل مين بحال دك مريت زمرني كاركتر روتا صبوق أنا دم شمي محل دراري بال أنا دك مريت لنا كاركتر دم روزينا أنا خا حقوس قدي هي بين بهال أفتنا يدك مريت دراسة دايركتور نخوينا كم السيد بالكاركتر دم أو في وسط اللهم علتي الشيء ناقص قبل من هالك بس عندك مريت لا يبرح قطع إذا زوات عبد أنا يا الشيء يعني لنا دعمي أنا مسكين مو كبرات تملكتنا زي دك مريت لبل حساهم لا جلسهم لا صنيحهم لا تحتطلهم لا صنيحهم مو حزلنا قصلا دك مريت أولاتنا وزتجن يمزلوا هم بعل نجركم بركة كيروس كم كونتينيتنا كم لوكيشن بوتا مرس أخوينو لبوزح نجر قلنا بون الحجزنا نرحونا أيو سميهم يهم فيفا بالكاركتر حيجي حوالي نشكو عين حفاز مثلا نشتي أيها خلنا حوات وصل لخونا مالتي موديل تواسعت ميلان تعامخا هم تلسمعنا ينامات سلازي برنامج لكن قصلنا زي خلط عينت سرحيني إننا حدا كواجي لما تسكو حتتات هم سخز الجمر هو حتات ملسيهم كوالا لا السخاتهم لا ولا لا يكون يخلي ويلخوانا أو زي قالوا أرسل برسنا أنا اللي أكلك حتتي لحتى حتني إني لهم حسوا حتى عليكم لا محتاجي كألي مالتي أرسل برسنا كنا واقع سلازم أنا على مالتي إننا مس تملكتنا على بحبرة كن رأي مثل زدلنا أيو سلازي دك مريت معرف حدا تزازي مؤيو معرف حدا معرف قلته قصل مقانو مهنات بمقارننا أو دك مريت نسرحت لنا متشم أيخوني أبناء أرت علم أو خون السرح قا نايقل سرحت سرحت الله قا زخونة دخان زخونة فتنات يقاطم يوم أو دك مريت أنا بتعني اللي يرسع فتنات زي ما عين سجمات نيرم تلوم نجرتها بوي بخمي حلفوا خمي حلفنا يسرحنا سرحنا هم يحلفنا يوم عرف هذا الشيء كجمر
بمجموعة بتعمل مسكن أنا عاوز فيلم زي ستافي بتعمل حقوس بتعمل دستنيا فيلم زي عاوز وغاني يقول عندنا ناني مستوى شيء خارج عندنا عاوز زمان الزخوين قام تقريني المعمل استسادة بالمغاني بتعمل حقوس فيلم مدخمين ولا تقرأ من خلف عن مدخمنا مسجل صار صرحنا لخون بويني وانا في حزب ناس او قام تقريني الموردي تعمل وحالنا الورده قام تقريني هم الفقر مجلسي دي مسلسلني والكتاب قاعد دي مسلسلني صرف طرحنا بغالي طرح تقوم المسلسل كن قام تقريني انا نحس انا خادم بيت قاعد خليه يوصع معت حفتي دليل لازم نخمن تعمل ما دخلنا جنينا قديت انا قام تقريني كشعر جمهورنا يبعد تقالي سنينا بزح فتنات قطعونا يوم بزح دخامات اليوم بزح مسجين اليوم كقول بعد فاينانس عقم بزورينا جميعنا دي دليت أحسن لنا دي جميعنا بس حسبات اللي هنا قلنا هاينا هم الحق زمان التصفية قدر نبعوي نعمل قصة صراحة يقولنا من قصة يعني حقه عمل الفوضى سرعنا لنا هنا نادك أمريت لنا عاوي ترجون اللي وانا عاوي هيوت اللي هي فيلمين يعني تعامل يروح بس بجمالك زي دستني ماشي يعني لنا بركة كيروس هم تلو الخاي برقت أخلو نجار زقات النجاري سرحت اللي سرح لي يجاجي سرح سوي الجاجة سلزي سرح سوي الجاجة لا بقولك على لا نتيجة تجاجي يجا للرمكة سوونيس أقولنا خسك للومو أبدأ كمريت نعرف حدا كن سرح كلنا هم تلو الخاي فتنة تعمل اللو هونم دايو ورد بزح نسنا خلات اللو بس نقدر تصورهم يخم سخاتهمون سريحهم بزح نقدر لا دهم يخم سريحهم لنا ስለዚህ أنا كربنا الخلق ورلتها هي اليوم ودينا سوون بحساب لا دولون جودات برتقلونا اليوم زي توستوس خلا زي تقنسنا لولو حاطون يوم يومنا نعاتهم يقني لنا نبلنا كمان المتص الرماتها ما نقص اللي بخمينا نسرح للنجر لا قلت لكم زي حساب ارسل برسنا تنواق على الصبايوم نقص الستي تاي يفتنا نيرم هم يحلفنا يو هيرمان أنا بقولني دسالين لكاس همنا مجمريا مخانو أوزو دراما زي لأن الرأي دسالين مستفيد تعمل دسالين حقوسي لو حمز دولا لا تعمل يد خميو كلا كبزو ما يخزي خونتات مو ما تقدر يكون خلينا زي محساب خبيدني نحن خبيدني مخان متى نتصارني كان اوكي دعني صبق نواصل يا بزح دس لول صراحة عندنا سرحنا بيان سجن الخانة كفتت للرأي نهرنا الخانة تقول لنا لنا جرس بروديسر اللي من واريو بروديسر سل اللي نهر الناس بزح تقيمنا هنا أنتني لنا هنا بروديسر تتلني يرجن كازي ولا تسرح نسرح نيرنا هنا هذا كده سال سرحي جن بالولد سفينا نسلت كم زعين سرح لك تسرح بروديسر اللي من وارو كفتت نيرنا نسال شي حتنا بوايلا هم دك مريت معرف حدا بتعمل جرم سرح سريحنا هنا كله كبعلنا أيو قال لا تقرأ هون خابز حز كنتات بتعمل خبيدي دراما مسرح ملو معلتي إخا كذا كذا خامل معلتي إخا توعل خلي لك سرح سوي إخا تسرح نك هذا نك بزح تأملاتني واحد نجر قام قات تقرني على المعباي خلي لهم يعني حز لنا هنا بتعمل جرم سرح قديت أيو واحد سرح سكسن تحت قبل هون قديت بزح انكفات كقاعد يخليو زي لا تتصاورنا لك نقصكسينا القدميت طبق صراحة لك نمتصكم هنا سامع عرف قلت له أروان نسرحنا تسفى نقبر نزلنا تقراي نحر بزلا لا تكون تتقطيل خبين دي بتشاكل كنسرحنا احنا انقفات لنا انقفات اللي قلنا حادق ناس لا تشاقر ناسي كنسرحنا لنا تسفى نقبر ماشي تعال نصبق تصفى نقبر طرح لي هون لا خندك بنا سعرنا السوق هم اللي خوينو እሺ ባራክ ደከለከብና ካራክተር ስማ كل حد أنا كأوز قد أزيد خلت عني تملك هايديني خلنا عملت حمل أي حم جراي لما جمرة جدي أنا سكرين
ቀረፃ ማለትስ አምና ፊልም ተውኔት እንትን ተልሆን መጀመሪያ ጊዜ ነይሩ ሃም መጀመሪያ ጊዜ ደስና ጊዜ ሕሊፈ ሌላ ምን ፈተናታት አምሎ ኮይኑ ማለት እዩ ካብዞም ፈተናታት ብክልተ መንገዲ ይክሪዮም ሓደ ናይ ግሊ ፈተና እንዲዮ ማለት ብግላዊ ፈተና ሁላትና ሕዚ ሃምዚ ተሰብሰበ ወይ ሃምዚ ማሕበር ገዛ አይና ይዘር ዘይሩ ሃምዚ ወይ ንኾነ ክለብ ንኾነ እንትን ስለለይና ካብ ገዛና ብዝንበርና ንፋለጥ መንገዲ ተፃዋይና ኢና ሰርሕና ኢና ሓደ ምስሳብ ንሽተይ ይከብድ ነይሩ ገሊና ንዓልና ህይወት ንመርሕ ሰባት ኢና ገሊና ኣብ ኢድ ወለድና ኣለና እንትን ኢና ትሕቲ ግዛዕ በቃ ብዝተፈላለዩ መንገድታት ሓደ ምስ ወለድና ንሰርሕ ነርና ና ወለድና ናፍቀደ ከምምፃእ ነይሩ ካብኡዝና ግሊ ህይወት ነለዎ ግዴታ ህይወት ክንቀፅል ነይሩ እንትንና ሓደ ቀዳማይ ፈተና እዚ ነይሩ ካብኡዝ ና ቀረፃ እንትን ትመፅእ ተደናላ ማለት ብስራሕ ብዙሕ እንድሕለይ ትፍለጥ ኮይንካ ብዙሕ ግዜ ንኾነ ነገር ሃውን ኢልካ ንክትልምን ዋዕሊስ ሓድሽ ኣብ ስለለይ ትፍለጥ ብዙሕ ነገር ኢልካ እንትን ትገብር ንፈልጠካ ንኣምነካ ስለይኮነ በስተቀር ሲሉ ሽል እንትን ንገብረካ ይኮነ እስካብ ሕዚ ተጠቒምናለስ ናይና ብንብሎም ሰባት ኢና ተጠቒምና ስለ ኣብ መንገዲ ኸይድካ ትቃረፁ ዓለስ ብመንገዲ ና ኩላካ ንህዝቢ ንኾነ መንገዲ ትጥቀሙ ዓለስ ንኾነ ንኹሪ ሰብ እኒኦ ብበረይ ከምዚ ገይርኩም ግዛ ኢለን ንኹሪ ሰብ እኒኦ እንትንና እዚ ካብለይ ምርዳእ እዚ ፈተናታት እንትን ማለት እዩ ካብኡ እዚ ፋይናንስ እናተሃለ ነበረ ሓደ ስኒኦ ዝነለና ኩነታት እንትን ከብድ እዩ ኣብ ካዕዊ ፈተና ነበረ ካሊእ ኢለ ካሜራ ሓንቲ ነይራትና እዛ ሓንቲ ካሜራ ሒዝካ ንሓንቲ ጉዳይ ከትናልካ ሓደ ገፅና ሓደ ገፅ እንትክትዛወር ከቢድ እዩ ኮንዲሽን ዋዕሉ ሰይፈቅደልካ እዩ ንኾነ ፀሓይ ነይራ ትኸደካ ፅበፅካ ትመፅእ ገለ ኣምታት ነይሩ ቀረፃ ግዜ እንትንና ካብዞም ፈተና ብተፈጥሮ ካብ ዓቕምና ብላዕሊ ንኾኑ ነይሩ ፈተናታት እዚ ካብ ዓቕምና ብላዕሊ ንኾነ ናብ ተፈጥሮ ጉዳይ ካብ ናይ ፋይናንስ ጉዳይ ካብ ዓቕምና ብላዕሊ ንኾነ ጉዳይ ነይሩ ብዝተፍታት ፈተና ነርና ዜር ዜር ግን ኣሕና ሃም ጀመርትላ ሃም ምሳ ሰብላ ሃም መጀመርያና ያና ክንኸፈ ስራሕ ሰሪሕና ይብሊ በስ በቃ ንዓቕምና ተሓጊምና ነና ደብኑ ለለች ንዓቕምና ተሓጊምና እዚኣንትን ገና ነና ኣብ ንቕፅል ግን ወይ ብካልኣይ ምዕራፍ ክነስተኸሎ ንግበና ንርእይዎ ዝተኸታተልዎ ሪኦም ኣስጃት እዚ ብዙ ዝተኸሉ ኢሎም ተትነግሩና ንብል ሓሳብ ኦዲየንስ ብተወሳኺ በቃ ንኾነ ይኩን ኣካል መፅኦ ፊልምስ ከምዚ ተትኾኑ ነይሮም ምዕራፍ ሓደ እዚ ጌጋ ነይርኩም ኣብ ምዕራፍ ክልተ እዚ ኣርሞ ምዕራፍ ሓደ እዚ ሓገዝ ይግነኩም ነይርኩም ምዕራፍ ክልተ እዚ ክሕግዘኩም ክእል እየ ነው ሰብታሉ ካብ ስራሕ እዚ ነለፀ ማዓ ስራሕ ታምነለ ይፈልጥ እየ በተለይ ሃም ሓጎስ ኣብ ብዙሕ ቦታታት ይሰርሕ ስለነበራ ሃም ሓደ መርኣያ ኢለ ስለንሪኦ ነቲ ዓብይተይ ማሓዘ ብዙሕ ነገሯ ብምሕጋና ብሓደ ስለናዳሕ ብዙሕ ስራሕ ኣምነለዎ ስለንፈልጥ ጭምር ኣብዚ መለሰስ ና ኣርቲ ና ስራሕ ትፀገም ይኮነን ኣለዎስ ናብዚ ማተርያል ና ፋይናንስ ገለ ግዛዕ ስለዝኾነ እና ቦታ ዙ ክሰርሐሉ ንኽእል ነገር ሲ ኣምታይ ክሰርሖም ኣለዎ ናይ ጌጋ ናይ ፀገም እምበይ ንኾነ ክፍተት ሃምለ ይብሉ ናብ ሞያ ናንትን ክፍተት ሃምለ ይብሉ ሞያ ተለይልካ ናይ መሓዝ ክፍተት ሃምለ ይብሉ ይኣምን እየ እዚ እንድሕር ተቐሪቡ ኮይኑ እርግጠኛ እየ ንሓሸ ስራሕ ምስራሕ ብጣዕሚ ደስ በሃሊ የቕኒየለይ ገሪሓወይ ብጣዕሚ እየ ለመስግን ፅቡቕ ሓሳብ ካብኻትኩም ናምን እቲ ኩሉ ኣብዚ ብግልና ነዋግኦ ውግኣታት ዝነበረ ወሲክኩም ኣብ ውሽጥኩም ዘሎ ሓሳብ ኢኹም ትገልፅሉ ዘለኹምና ብጣዕሚ ደስ በሃሊ ሓሳብ እዩ ብፍላይ ኣብቲ ናይ ኣብ ደቀ መሬት ድራማ ክንሰርሕ ከለና ዝነበሩ ፈተናታት ትለዓል ተሎ ኣነ ከም ሓጎስ ከም ደራሲና ዳይሬክተር ዓርሱ ኣይኮነ ትፅሕፍ ኢኻ ትፅሕፍ ተለኻ ኢማጂን ናገራት ተምፅኦም ሓሳባት ምትቆርፆም ኣብ ስነ ልቦና እዚ ቀዝ እዚ ኮኒ እዚኣ ካራክተር እዚኣ ትኮኒ እዚኣ ምስ ትኮኒ ግዛዕ ትብል እሞ ድሕር ኣብ ባይታ ወሪዱ ዳይሬክቲንግ ክግበር ከሎ ወላ ኣብ ማለት ታዲ ትፅሕፍ ተለኻ ለምሳሌስ ሃፍታም ካራክተር እንድሓቀሪፅካ ኮን ካልእ ኣብነትስ በቃ በረከትስ በረከት ዝበሃል ካራክተር ብጣዕሚ ሃፍታም ዝተጋነነ ገዛ ዘለዎ ኢልካ ትፅሕፍ ኢኻ ይመፀልካ እቲ ሓሳብ ሕዚ እንታይ ፈተናታት ይገጥመና ነይሩ ለኣብነት እንታይ ይገጥመካ ኣብ እዋን ቀረፃ ነቲ ትደልዮ ነቲ ካራክተር ልምጥን ገዛ ሃፍታም ገዛ ይተግኒ ማተር ይተግኒ ማተርያል ደለኻዮ እንትን ይተግኒ በቃ ባይ እንድሕዝኒ ነገኒ ኮይና ካራክተር በቃ ማለት ታዲ ኩሉ ነገር ምስ ቢዝነስ ዝተሓሓዝ ማለት ቢያንስ ገዛ ትካርበሉ መንገዲ ኢኻ ትፈጥር እንድሕነ ገንዘብ ሃልይካ ብዙሕ ዓቕምታ ኣለዩ ንሕና ካብ ላገለጥኩም ነርኩም ከባዶ ኢና ተላዒልና ሕና ጀሚርና እዩ ስራሕና ከባዶ በቃ ምንም የብልናይ ሞራል ኣሎ ተሓሳብ ኣሎ ስለዚ እንድሕ ሞራል ሃሊ ኮይኑ እንድሕ ሓሳብ ኮይኑስ ምስራሕ ይከኣል እዩ በርግጥ እውን ኣርኢና ኢና ዓቕምና ዝኸኣሎ ፅንቂቕና ጉልበትና ፅንቂቕና ኣርኢና ኢና ማለት እዩ ስለዚ ሞኪርና ኢና እስኻትኩም ለለ
ምንም ነገር ናገዛ ፈተና همزو ገረ ይحاول الخاين ወርፋ ናገዛ ፈተና ተጻውርኩም ናወለዲ እንትን ትምርትኩም ስራሕኩም ኩል ነገር ከተላጎርኩም ላቋርጥኩም ነዚ ስራሕ እዚ ደኺምኩምልና ፈተና ብጣዕሚ ከዚ ስለልና ጎረኩም ለና ክብራት ተመልከት ለለ ትናጎሩና ፈተና ልኾን ካዮ ገጠመካ ሓደ ይመጽና ብጣዕሚ ሓሳባቶም ሓገዝኩም ብጣዕሚ ከድልየና ኢና ኣነ ታይክል ደልያውዝ ብልዓቢ ማተርያል ዓቅሚ ኣሎ ማተርያል ይድልየና እዩ እቲ ማተርያል ሱ ብኸመይና ክነምፀ ንኽእል እቲ ዓቅሚ ቱ ታይል ባህል ኢኮኖሚስቱ ብኸመይና ክነምፀ ንኽእል ነገር ኦልሬዲ ምስ ክብራ ተመልከት ببزح نجار محجاز يكالي إلى الحاسة أنا لحجزنا سوون على بفلا بمرة الناس رحنا كله أوزي اللص كاميرا ولا تنا حنت كاميرا نياتنا نلتلنا عن تجارة التلص كاميرا ونعلنا يكوني بحسب أيهم صرحوا أنا عاقني كحجزكم يلك زي حزوزي كوفينا نواقع لنا وبعتنا قاس تمدب قطعت لنا أرس قاس إحواتنا كاميرا معنا توزن لو بحجز بمرة أيهم سلولنا نحجزكم هنا عاقنا الفقراء يلهم سل حجزنا إلى نسرح لنا سبس خلنا جرس ترى كيف خايو تحجز خايو اللي بالحساب سلنا دول قينا هذا تقرنيا فيلمي نرينا تقرنيا فيلمس بزحت سرح له يوم حزي في اللي ندحن تقرنيا لا مرعد اللي تهلينا وتودين استهلي ولا تقرنيا كده تقوليس بزوح تقرنيا فيلم هاتي سرح يوم كمان أنا جمير خامالتي كمان أنا جمير خا خام لا بزحت له درامات هاتمالتي يجي سرح يوم جن ترى خيوم أي رأي لوري اسمه اللي بتعمل لقنا فيو لقنا سفيو بيني هو لبرات تعمل لي امونغو تجمير من تقارص درامات تلو اذا تاي خد حسيت لهاس بقى يتمچنا بقى يخالنا يغزا يلكنا تግርኛ ፊልሚ لك عبي كاولغورو ነገራት ለስ حدث الى الحسبان ما متحجاز سلازي لا ايوخا الفيلم الدراما خدريلخا تግርኛ هم تግራይ ተናጋርስ የለይ ولا كان انا نرت لنا ماتي دعم سنة احنا ست يوتيوبنا متنا خرط وننا الى جميرنا ينا جن الراي وانا تقرنيا كعبي اللي حاولوا مهنات ستايل ممكن تحسون وانا تقرنيا فيلم تاع هذه ايريستراتورينا تعميهم غوبزات بونت تعميهم بعلمين باراتو يريلهم بقى حرف يري له مالتنا تعقمكم نحن وين كاوزم حواتنا ساتهم ننا سينمات يكوني جن الرأي تقرنيا إرترا الرأي لما حرينا تري خلا خزيب تعمير الرأي تقرنيا اللي الرأي اللي مهنا تايوز حصل لكم جرك جمر أنت أنا هم مثلا تقولوا عزيز شو بدعمي مثل صارح إندسترينا خذنا أنا هم مثلا أيوة بزحت نعتي لي إرترا ولا سلني خنقو جن شو نتريت له إرترا قدم تحز ناس شو خا متصانح تولوالسنا كوميديات نيرنا نمزنج أنا نتاكل أقلق متصانح تهلا دا فيلماتنا نيرنا أنا هم ترى داخل تكون ولا على تلفزيوناتهم أو حد ميديوم بنقول يكون قطعمي جواب على تبزع تخبرت اللوسي تواصل يقروي نافي من إندستريون أنتوني لك كونش يسكعوش توانا يمشي لسكان سمعك فتراتهم بسينة جتا ترى نا بمن مثلا تحجزي مثلني قال لها من مثلني أوزن حالك نار سرعة نارس نقص روي مثلني نعمتس أوزن حالك نار جزء أوزن حيل سلاسة جزء نا إثيوبيا تقبل إثيوبيا والنور اللي جزء زو ناتياتر تمرت بزح نيرو أمزو نا إثيوبيا نا عند الناس حاجة فكر جزء عن بحر بزح نبلو أو تقرأي له نيرو مثلا نجين مثلا نا تقرأي بنخونه يكون مغنيات تداخل مقارس شلل المقاري مثلا حبار مسألة مثلا بوانصار هذا عندنا فيلم ينسرح ليه مسلسل سوي نزح كاولين فيلم من حجز ترجم فيلم تربيه اللي أزوالا تجار سر حفتس معاتيو نماريا فيلم من حجز سنة تقرينيا حجز الخام انتم بزحي واللومي هنا برقت هو نزل حرس عمل نمادنا احنا لا سنكرنا نكون يكون سرح نلنا موسينا سرح خاص ناوز محورس المغرب بزح انتني يقولي ما تيس سرح عند حراتها ولا تقني نكون خاص علتها ونجارنا مش شفنا الخانه غير شفت نقبر يمكريو موكيرو جن بحث يروس انت نقبري وقتنا نكون كلاات نير خدم مقالات امرات قال وكمان يرو قال بزح نغرات انتنا احنا سخات تفرط ولا بشمال بنتنا وقتنا نلو او اوقعو وانت اوقعس كسرح الخيل زي تمحر ولا كان
ارت كوليج تግራይ ወጽም ገለስ ተወሰነም ናብ ዙማያ እንትን ገሮም ከመይ ወጻ እንሰርሕ ሰብይነ ዘህ ዙማያ ና ፎቶዮ የና ቀስለ ላይ ተሃይሉ ዘወር እንትን ተወሰነ ሰዓት ነው ብቻ ቃል ሆነ ሰዓትስ እንትን ገበረና ኸይሊ ወላ አየብልዕና በቃ ንሞዮም ፍቅርና ሒዝዎም ንሰርሕ ሰዓት ነውና احنا لهم مثلا مالتي بتوصل ሙሉ በሙሉ ወላ ስራሕ ሓዲግና ይኹን ተሓጠርጠር ምንዋል ብትፈላ ላይ ግዜስ ንመኩሪና በተለይ ሕዚ احنا بسكرين ولا ينرند ኣብ ቲያትርስ ብዙሕ ግዜ እንትን ንመኩር ነርና በተለይ ሰንበት ትምህርትና ብዙሕ ግዜ ያው መንፈሳዊ ድራማ موضوع ቦታስ እንተለኸስ ሜዳ ተግንከልካ አውዙ ሜዳ አንተን ተዋጸልና ተዳጋጋሚ ኣብ ቤተ ክርስቲያን እንትን ሰርሕ ነርና حم دارنا أنا حزي لا يعاود المهنات أنا كون حسب نجات حدا زنت مهارة تقريبا كل سنة أموي يكون يسرح لنا إنجنير تمهارس نقدر يكون عندنا طريق حيس بقى ناز عندنا خنوتات أنتنا أي جورك نا كولا ناز سلا صنع نخونا دليتنا بزوم يازي أمينس نخونا نقدر كجني إنيل سنسلات أو نخونا تختت على نخونا لغيره نزيز كأمن نخل تعجز سليم هلاي مثلا هذا سموا يعني لنا خفتت لي مويه الحمد لله نفلت ولا هذا ولا هم نتعامل من النوع على سي خطات هذا نخونا حيزول اللي قررت خوينا قديت أي أنا ومقارنة كل شفت غير نوزو تخطات هذا قررت أنتم كجبرنا هذا سموه زي خفتتنا تندفن تخيل عامي تخطات هذا نخونا كهزونا عليه نروح نقول بصراحتنا نرأي له بسفر عليه ملك واجنا خطنا أنتم نقول من قد تنقصن محارة سبلا حسوا قيري قوله دس سرح إذا عند حلقنا خوينا لولا من اللون نكتت لنا من قد سلنا بتشا احنا اول شيء كنا هنا مسيلك تاي مثلا انا ام بتني حم سرح سلا حنسرح سرحنا لا 10 تسرح نسرح لحد عين توب انا واقع مالتي عاوزين خفتنا تنقرن ببنا نعم نسي نخول يكون حنت سرح سرح خاص زيناكو زيري اكزاكت ولا يدخلي ناتوس بسرح ناس دقالينا امراك زينا نقرن لنا امش شش عينه امراك زينا نقرن كنا كل ببزون لو كلي امارت يريمو كاوزن مورط زغوز نكون غوز كبلي نخوننا لا زي استخخلوا هاي كنغبرنا خاطرتنا نبصح لنا الشيء بتعامل دس بحالي كبرات تملكتنا ኣብ ህያቢን ምስልታት ዩቲዩብ ቻናል መደብ ወጋዕታትና ኢና ይኹም ተከታተሉ ዘለኹም ድሕር ዛ ሓፃር መሰጋገሪት ተመይስና ክንመልስና ሰናይ ጸኒሕት እሺ መቸም ገሪ ሓወይ ለዋጓዕ ነበረ ወጋዕ ሰሚዕሁም ይኹም ትግርኛ ፊልሚ ናይ ትግርኛ ፊልሚ ኢንዳስትሪ ልከ ዓቢ ካብ ዝገብሩ ሓደ ተናይቱ ስራሕ ድኽመት በርግጥ ኣለ ይኮ ሕዚ ሓደ ናይ ፊልሚ በዓል ሞያ ለሰርሐ ሰሪሕ እየ ኢሉ ኦሬዲ እዚ ነገር እዚ ከቢድ እዩ ለሰርሐ ሰሪሕ ክትል ይኾን ወይ ሓንቲ ስራሕ ሰሪሕካ ሓንቲ ግዜ ስለ ለተረት ለኻ ለደገምካ ለሰለስካ ሰሪሕ ይትረየለ ክትብል ይትኽእል በርግጥ ሓቂ ስኮስደየ ምናልባት ግን በሓፈሻ ፍላይ ኣፍቶም ዓበይቲ ኣርቲስታት ኣሕዋትና ኣለው ቅድሜና ዝጀመሩ ለትግርኛ ቋንቋ ብጣዕሚ ልደኸሙ ብነፃ እንደ ዝሰርሑ ኣሕዋት ኣለውና ብዙሓት ዓበይቲ ለኣብነት ካብ ኣታኽልቲ ነጋ ምርኣይ ይከኣል ኣያና ናይ ኣርት ኣያና መምህርና መርኣያና ስለ ዝኾነ ካብኣቶም ንኽእል ንርኢ ከለና ምንም በቃ ምንም ብለይ ክፍል እዮም ዝኹሉ ዓይነት ለፊዖም ንምንታይ እዩ ተባሂሉ ሓደ ለበረታትዖም ሰብ ስለዘየለ ትግርኛ ልርኢ የለ ሕማቕ ኣነ ለይፎትያ ኣባህላኒ ኣሴ ትግርኛ ቀደም ካብ ብቆልዓ እያ ንሰምዖ ባይዞ ዝንግግር ዳርጋ እስካብ ሕዝስ ኣይጠፍእ ማለት ይከኣል ትግርኛ ቋንቋስ ንፀርፊ እምበይስ ንደርፊ ኣይጥዕሚ ይልባሃል ኣተሓሳስባ ኣሎ እዚ ትግርኛ ንፀርፈሉ እምበይስ ደርፊ ንሰምዐሉ ወይ ፊልም ንሪእሉ ገለስ ኣይሙቺ ደብዳቤ ፍቅሪ ተገልፀሉ ገለስ ኣይሙቺ ኢሎም ልዕሉ ሰባት እኒአው ኣነ እዚ ነገር እዚ ኦልሬዲ ኣብቲ ኣርት ስለ ዘለኹ ይኹን ክቃወሞ ትግርኛ ከም ትግርኛ ተናጋሪ ዓርሱስ ክቃወሞ ግድኒ ማለት እዩና ኩላትና ለ ከምኡ ሓሳብ እዩ ዘለኒ ይመስለኒ بحق ديو بركة حويسي أوزع بحق ديو نصرف دي بحق بلا ما ندي نصرف راح دي الموتشي الدرف اللي موتشي الفيلم المسرح دي اللي موتشي فقر المقلات اللي تقرنيا قنقا هلا بدأت نخص عليك ايش تزلن مالتي كارثة لنا نقول لك اخوي نصبوا تفضل لا انا واقع سنور بس انا حليت انت زيرو زهم عينت حسب حسسوتها هليو من الوقت تقرنيا كابلي مردا الى حسب ولا خالي ما زي تقراوا يكون مالتي لا قبل تقرنيا تنقر خلا هم كنت له خلا او تغارو سلون كنا بتشال يكون سي عدد سي تقرنيا واقع لا بتقرنيا
انه تግራوي تبو تግራوي بتግرኛ ተወሊድስ بسነ ስርዓት بتግرኛ ናረዶ ወይ ማዓዊ ብላዕ ዘወደይ ስለተወደይ ክትምርት ዘወደይ ግዛዕናት ሃለ ዘወደይ ዝጓለና ታለ ዓዊ ሓሲብ ሃይልካ بتግرኛ ጀንጂኑ ሰይተትዩ بتግرኛ ወሊዱ ደቃዊ بتግرኛ ብዙሕ ነገር ነገር ናስዓስዓ ናነረሲ አፊልም ተጽሕተ ደኾኒ ዜሮ ዜሮ እዚ ፊልም ንባህለኮ ያው ሓዳራዚ ካብ ጀና ናህደኻ ትምርት ትማር ሁሉ ነጸራቅና እዚ እንትኒና ትንኸው ልዩነቱስ ዝብህይወት እንወረለስ ተቃሚሙ ኣብ ካሜራ ዓይን ኮይኑ ብቴሌቪዥን ስለንሪኦ ወይ ሞባይል ስለንሪኦ እምበይ ካሊታ መኻሊ ካኻ ሰማይ ውፅና ካሊ ቋንቋ ይኹን እንትን ንገብርና እዚ ከምዚ ዓይነት ሓሳብ ነለዎ ሰብ ተሃልዩ ምናልባት ካብ ካሊ ዓዲ ንመፀ ወይ ካብ ካሊ ፕላኔት ንመፀ ሰብ ክኾን እኒኦ ክገርመካ ሲ ኣብ ከዓንቅፈካ ሲ ኣብ ክገርመካ ብጣዕሚ ዝገረመኒ ነገር ማለት እዩ ኩሉ ገጢምኩም ክኾን ይኽእል እዩ ካብ ባዕልና ከመሓዝትና እዩ እዚ ነገር ስልጅምር ካብ ባዕልና ምሳየ በቃ ማልእተ መሳተይተ ዝኾኑ ኦሬዲ ብለይ ምፍላጥ ክኾን ይኽእል ወይ ኣቕረብም ለኮን ኣቕረብም ካለ ክኾን ይኽእል እኮ ሕዚ ታዲሉ ብለካ ሰብ ትግርኛ ጻሕፋ ግጥምና ጻሕፋ ወይ ድርሰት ዝኾነ ጻሕፋ ወይ ላስራሕ ግዛሪ ካገለሞ ካስ أروح نساعد تدخل مخال تدخل عشان تصرف كأنه لحد بعد بسرو بقى أدخلنا كويدا عشان حسيت الله تنتصر الله تدخل بس بقى تحلو بس تقريبا مثل لكم بسرو واقع يقولي تأيي خبا أنا بسرو أم حرني مرعي دسلن أنا بسرو هندي مرعي دسلن تقريبا بتعمل دبرن متشي زي لك كبعها كم حاجة كاس يهون يسمع كم اسمها سبر قال بس تنا حاجة خاف على حاجة كاس عركة تلويز ومسها أنتم قالي حاجة كم يلو تقرني قتل الخا دي حاجة كاس خالي يسوون قدرت أخذ صبي في لك هذا لنا هم اللي لسه تهلي ترى عليه ونس إيجي نيجي بسروزي أربعة نت مالته قلت إيه مكالو كون خير. جن أنت نيوم كجور كون اليوم زون ساعة يعطوا أنا من مثلاً تونس هذا أنا تقرينا أنق على كون حماق وين اللي أنا نحسه شيء ما أساس ليه هون اللي هو ناس يعمل صوت من الوقت من هذا علم نوصح أنتنين يو حاجنا نت بكاميرات تلتخليها سينماتوغراف تلتخليها زونت كومو أنتن كون خلي أنق زو نوع قاعد تقرين بماريا تترجم على ساعة لا من تقولي اللي زين دلوقتي تترجموس ساعة لا نخون يكون عينت كون خلي زي جن زونت كومو كاميرا كومو شتات كون خلي زي سايد إفكت بقى زونت أتي الكاميرات بمشكلة تلفزيون تريت الناس نو إيش جوي عندنا هندي كونه السوق الحمد لله تكوكس مشين مسحتين خلي كم بدعنا أنا كم أجرنا الشيخ من أنا خلنا أمبر مسوليد لين ورا من قبل كل اللي إحنا هذي لا نكون حوسم حواتنا لين نشكملو نقدر خال شكمل بعضهم هن خد شكم دين إن شكم ما تلاقي كنا مش كم عقمني نايو already نهوليدو سرح عندنا هلو عقمي حزية بالله كلنا جميع خالي إذا لا مسؤولين نسنا تناجرنا مسؤولين نسنا واجعنا لين قرر من قبل الله بينا خن نقول رأي نقول هوليودنا بوليودكوا لمن تايم هم الجرم سرح له هذا من نامي قست ألقى أتاون تلو وقتنا أفتنا أرتعلم تقولي نس لا أرتل له بوتا خفوتي بقى بذا لقان قوس للفوتي أنا هندي بتعمل جرمن هنداويان سرحوا فيلم ذات بقى مسؤولين أنتم مسلو الجور ماتش سلزلوهم بتعمين تنكرتات بقى موزعت لل ستورينا يعدهم قنقمنا تاريخ عدهم يوم لده الصرح مالته تاسلو زخوني بقى ودني زو تملكاتي أمسي ودما زو نعلم تناقر قنقا سلل برتاتو عمي مثلني كوزل ترى علينا الذي بيكي إلى هاي حتى كان يرنا لا هكملس استي تايب تناقرس سهم سخ جور الخالص تايب تايمش لكم سن قنقا تقريني أنا منه توقع أخذ حرب يتبور هنا لازاني نايب خذت تايك الغالس كل طيري حيوانات بعد طيري بهرنا بعد طيري نتاتنا كنا يتنس أمان اللي كان أنتو قلنا أنت سباق أنت تقول وقعن أرتي بعد درست لي تهاوين بي أرتي بعد خذ لا مرعك نخت الناس تاي غيرنا كنا خلينا تاي كنجبرنا أو خلينا تاي كنخلي الناس ليت درست لي تهاوين يسوي حق بوتا هيدا تما حوري جنينتنا تي بحر مرع مستاي مشاطنا مسحقنا متحقق هذا قلنا ورانا بعد أرتي سأل دراسي صح تسأل خذلاهم هنا تقرينيا صرف لي تما هو صرف لي بتقول تصرف على فنسة صرف قانكو يلو بس بزلنا ناقر قانكو يو بتسوي عندنا تصرف لي تحرز صرف قانكو يلو عندنا سويتو قانكو يلو بتقرينيا تصرف لي راس الألمان وتصرف تخلي خلنا نور ولا قانكو أنا سلاز أرتلينا تلقى أنا حقك ناقر فانا تمشي بتاني تو الأرجت متى صحبة قالت تقول أو تمهر تمرتك لجزاء لا تأخذ تلقى لا ترد كيفها بس لا يتأفهم تأثير أصلا بس ميت ترحيم مسمى تيميز عرت قولوا صوتنا معتني ولا موزعت المهرة بتكسر هنا وقتي درافين
بتكستان أي تمهر في دول عالميين كل طريقنا يوم كلهم دول أرتاز أو يوم عام لو سنا مجمع تايتنا نقول فقرنا نتحسس للدين لفتنا عنا كناتهم طلع عاوز مخنا تايتين خاسين تمنس لي يصرح لي بعنا ندخلنا وقتات لنا بوزي بكون لنا يكون هفت معاتي هفت لي ما تسرح لي مريتنا بعلو الفيلم يوم سنخلي لي متشو خلنا بوتاني قوتاتنا يكونوا توم شطرتنا يكونوا نفاس وعلى أير وعلى هزو متشو يدخل كسنورين يهون نبرده ስለዚህ ቋንቋ ትግርኛ አነ ካብዞ ቆቲሎ መልባል ታዊ መንግስት ትኩረት ይጎርል ከመንግስት ልጓ አኻሪ ስለሆነ ይሰርሕ እንዲ ግን ሃምቱ ልብጀት ልጽርጋ መስርሕ ተዋይል ሕክምና ተዋይል ትምህርት ተዋይል ብጀት ለህንጻ ሰው ተዋይል ብጀት ነው ነትርስ መጀመሪያ ሰሪ ሐሳብ እንድሕር ሰብ ለየለማ ዓድል የለ ስለዚህ ተወጣት ከዝን ረእለና ሁሉ ነገር ጠፊው አርት ላይ ወጣት የለና ሊደር ወጣት የለ ኻሊ ለይሰርሕ ኮይ ግን ኩሉ ዓድ ጨኒቆ ከልከለስ ተኾነታት እዩ ስለዚህ መንግስት ውስጥ ተሰሪሕስ ብዙሕ ነገር ክልወጥ ኣነ ኸዚ ንርኢናኩም ትምህርቲ ይስራሕ እዩ ማዓት ገዛውቲ ይስራሕ እዩ ማዓት ጽልጋታት ይስራሕ እዩ እንድሕር ህዝቢ ለይሰርሕ ክፍርሶ ኢና ገንዘብ ስለዚ መጀመርያ ህንፀት ሰሪኻ ትጓይ ስለዚ ወጣት ተሃኒጹ ካብቲ ተስለሎ ክወፅ እዩ ካብቲ ካልእ ነገራት ወፂስ ይሁ ደርፍታትና እኮ ዓብዮም ክብል ዳዊት ነጋ ፈሊጦም እኮ ልክልስ ኣለማይ ክሻ ኸዝኩ ይጓዓሎም ለተኸትኩን ይውና ነቐለ ደረፍትን ይውና እዮም ድሮስ ላይ ቢዝነስ እኳ ተቐይሩ ስለዚ ጥበብ ቀሊል ይኾን ማዓት ሃፍቲ እዩ ማንም ሓደ ደራፍ ኸዘ ወፂኡ ክባተለስ እንዲ ሚሊዮን ድግን እንጀራ ኮይኑ ስለዚ አንተ ኮይኑ ተና ግን ስለዚ ናይና እንደገና እተለሁም ለተመልከትና ነገር ደል ለምንታይ ኢና ዳውዙ ደቅ መሬት ለላዕትና ተናሲ ዓለማናት ንሓንቲ ባዕልና ትባርት ተጠፈስ ባርት ክምለስ ነው ይውል خلاص ብዙሓት ኮይደውና እዩ ተናም ሓርኛ ፊልም ልኸልት ኮይና ቋንቋ ትግርኛ ትምልሶም ብትቃና ልኸዱን ይውና ወይ ኢኻ ትምልሶም ስለዚ ፈረንጅ ወሪ ጾም خلاص لكوست تقرين يوم تأتين كاس أوستر كاس تما حوالي فيديو مسلسل تيا يشتغل بزن السدادة ينتفارق بينه ستة الهدناس إلا نايم مالتي سلز إحنا عندنا حجنا اللي ناخذ لو قامنا تبعرف تتفسر بعرف كم نسأل له تقول خلينا الناس وبينا كم نسأل لازم تندل لو أنا ناينا نبه الحفظ تاعنا نخلنا بداية تلا أو تدخل تقرين بدنا بجيرك سرعة من قصنا بدنا بجيرك سرع سحفت له بتعمق قدس لنا بتعمي أن لا يمكن كريم لو علم يوم تقوم أنا يوم تقوم له لو علم بجوزنا جري فالت سلزي ቋንቋ ትግርኛ እና በጣም ይፉት ሀፍታማቲና ሰብስልጣኔና ሁሉ ነገር ኢልና ለና ተማቻችልና ጥራህ ግን ታይሲና ተኻግን بحجز يتساعدني بيه لصحف معاتي لسرح معاتي لدرس معاتي نيونا كذا بدي ساوي كهم لكيروس كوني هذا لو فتحت حالي قومي نعم جميل ساتو يمكن تجاوب معات نيونا يمكن بدي ساوي كوني كيروس هيل سلاسي كيروس هيل سلاسي نين أم بتقولين الناس اللي معاه بزح لقي قلنا تقول لي عاوك أزل لك هذا الخير كان وبينا قام أتشجري فني نين ناخذ تماجة تجين من قستي بقى فزعتي لنا من قستي ما تخرج تبعت من بدنتها يوم كاسو لا خالي الجوين ده استتعبنا نير من قستي دم قلت تحزن يرنا علو مرتين تخفتنا إلا لو أنا ما أقول ليش نقول سالستة من خطوكي يمنا سلازي توقعت له بحال حد يقول خالي الجوين اللي لفتنا وش عدتات الخلا كلام يكون النجاقر يكون استأوت لهم ما كنا نجرب ما كوا عدل جنو أنا خزيد اللي بحنا أنا بتعمل فت أنا بحنا أنا بدأت في جل اللي خلاص تم هرسم السيوف أنا قل يفوتي بحنا ساعة أنت خلنا تاتنا بدنا بتاعت عن ساعة الوقت بتاعتنا بدنا من الصور أمجاو أنجيلهم تدرس لكن أنا موتيني وبقى شو خا تنقص كاسة تلات راس قام قاتلين أنا تفيت حاوس بس ولا حاوسوا شيء راس همزو بكاني كا يلا ما تشوف باستا بشريط ولا سلاز هاو يا حاوس أكنا لله مسكين فيه وين شو يزود عارس يلا ما ليه هذا كأول جلس ليه ولا يكوني نوعين هذا أوتر ياسي أعطيه في دراسة خدت بقى لتمر دنا دس كودين خلات اللي هو ساعتين تدرر كونت اللي يصير لكن أنا موتيني حرم قد إيه بقى شو تري وسي تاي مخون لو خاتم طفي وين يا حازم يلبنا تاي فينا تين هذا بقى يتورثنا تناولنا بحنا أمنتنا سيورثنا نام تاينا مع تين هذا تناول شكلنا تناول ستايلات وكاوجتنا جميل جمهور إن تاتنا كل جزيرة يقولي كاوجنا جميل هذا جزء منكم جمهور أنا قريب لك نعرف ما قريت لنا جزء وحنا إذا ما قريت شكرا لكم أنا جن كاوجنا نخدمته تن وتأتت قامينا لنا خذ لكم هذا كاوجنا إحنا أنا رأيت مننا لما رعتات لما حاول كنت نحوس الناس إذا حزن لك أسوأ يومي أنا هايلاند تشرسي وين يبدأ يكوي تقول سرعة ما كنت فينا لهم سلسلة أما أنا أوزسي تاريخ أذكر خني بكحوي أقطعمي أب بريكس فيلوسوف ناي بريكس حونا ناي يوتيوب channel له شاهبنا له البرنامج أمسي حنقفاي لفوق سري اللي موضع درجة حزي تيك تاكر لونيو زي ما مهرو بتي اسنا انت حلف برنامج له حنقفاي درجة لفوق سري لنا جوز ساعة مخانوس زو بودكاست أو زو انترفيو يسمعنا تاليو بتعمل نوف ساعة ينيرسي حر
تحز لا الخينر خاتو لا الخينر خاتو سعسعتنا يزو حز السعسع الوقت درجة كل زنا تقريبا سعسعت انتس ملك يغيرني درجة لا بناي انجليزيا ملك الخدول نغرنينا بس بقى سلا سعره موصي ببزح يسو مرأي ما تحزي تيك تاك تاعتي تخفيت خارسوس كمان من سيت هون وقت هون من تونس سعسعت قالوا اذا سعسع انه كيخلى برقد ግን እሱ سعسعت እሱ በየመና በመርአይ መስለንሲ እሱ ሲዕሮ በቃ እሱ ተላምዶ ዝና ወጣትስ ኖርማል ሳዕሲቱ ረሰዮ ህሳይ ክብደልስ ነቲ ባህልና ዝህሰልኒዮ ዘመናውነት ነገር ነው ላደፎን ላሸፎን ላሳዕሩ ይልመጽ ዘመናውነት ይንጸል በርግጥ ኩልና ንቀበልና ዘመናውነት ግድኑ ስለሆነ ምስዓለም ትዝምን ክትخلለካ ግን ትዝምን ትኾን خلاله ባህል خلا ረሳኻ ኮን ትዝምን ባህል خلا حلኻ ትክክል በቃ ለዓቀብካ ኮን ነው አፍታ ለዓቀብካ አፍታ እስሃም ለለ ኮይና ጎና ዘመናውነት በخالي መንገድ ተትخد ብልብል ነገር ያንቀፈካና ለባህልና ዘመናውነት ይስዓሮ ባህልና ግድን ትግርኛ አባህሊ እንትን ስለዝና ነዋጋ ቋንቋ ትግርኛ ስለ አባህልን ቋንቋን ስለነዋጋ ስለዘለና ይቅርታ ወውት ነው ግን አንተ ልክጥያኩም እንደልት ሙሉ ስለ ጥልፍ ኸዚ በፈረንጂ ትኸሪና ተክተረ ተደስ ለካ ኸዚ በሐበሻ ነው ወለድና هذا حانت مجرات فوتو سريدان حانت فرنجي سريدان لفتا فرنجينا تابع نقول بها دراكي الجورت طرفاني خاطر جمهور يرسمي انا قتينا بقى انا دقيناكم قصد فيلم ده كان خلص يكون احنا بعنا بعدنا الناس سرحنا نحر فرقنا ما كفالتنا ما كان فرنجي سلنا لا فالتنا كان لنا بنا لا يوم سلنا هنا فيلم هامينس اريونا فتحنا لنا فالتنا ترسل مسرحتات القلل بهر انا او يواجهنا لازم انا واجهت من جبنا تلهم وقت ما أنا كواقعت له هذا ما تولدنا هذا يشتم كين حزنه مرت له أنا أمتي لنا مرت له أنا بهالي لنا مرت له أنا سرعتي لنا مثل هذه سرعتنا دي قلت له لما قلت تسرحنا لتقولنا العالم اللي يفات لنا وزحنا قروا قان تقوموا لي الذي وقت في بجيرنا ما فتحتنا لما بجيرنا كنا سبحب أنا العالم كنت حاجة أنا لما كنت سرح تحدي لو أنا سرحت لنا كنا أخوينا نفاكر هم كل الناس ليلو سلازم كنا كنا بني نعم هذا فيلمي تعامل مثلا أنا حق صحابي تعامل هذا المقال تعامل خاص غير خالو إحنا لقينا أنا لي لكم عنده خلت أنا قريت تقريبا الآن حالنا عندي مستوى شيء لك اللي ساعة مستوى شيء خالي لنا أبي هوتيل نايل بس لقوا كل فيلم هو يجلس لنا دوت له أقطع من بالخلاء أنت ستوصل عندنا شجرة يرنا صرنا زلنا يرنا عنتونا أقطع ما ميتون أنا بقرب من فلت عدس الهونت ما منات الساهم انتن سلازي حاجه يعني كرتا اساتهم له اودينسنا ودمنتي مبالغ اكسلت ነገር አለሐስ ተሆይኑ ላይ ሓተትዎ ማለት መስለዚ ህልካ ኦዲየንስ ስለዚህ خمي ማት ደቀ መሬትና ምስ አደዋኻ ለታሐዝ ነገር ነው ወዲ ኮይኑ መስማሚታይ መስተዋሻት ባልተለው ولا اي تايدي حنا ነገር حريقه تخيده ቢያንስ ምን ምንታይ ዝክረታት ብዙ ፊልም ይዝክረ ደቀ መሬትና ታኒ መሬት ያ ስለዚህ ነው ለባዕላ መሬት ፍርቅ ተፈካ ስለዚህ መተካታር ሆነ ትግነ ግኒያ ዳርጋ የሞተት ይላል እኔ አፍት ፊልም ውስጥ አግኒያ اذا انا لقطه ህይወት ይብላ ናየል ብላ ሐሳብ ይትርደለ ጭንቀና ትርደለ ሁሉ ጊዜ ሆነ አጎን ይባል ዳግማዊት ነኝ ግኒ እዚህ በጋጣሚ እንደገና ብዙ ሐሳባት ስለናየ ጨንቆ ነው ሁሉ ጊዜ በረከት ምን ያ መንት ፋንቷን ዛና ድረስ የፍቅር ቤተ مثل بركة خير كل جزء يربي يقولون يا رجال ذا 5 ساعات تعمل دليل يعني تقوم إذا زي بقى أمين دجنا زاد لازم بمجنايم كحرف الأسئلة دي دليل أو تلقوا ولين يسمع فات أسئلة بس خاطر من أوتهم كتير الأسئلة دليل ذكر تلقوا كن عبينا اللي خلاص بكان ناوش تتناقر أسئلة دليل ذا ولا أسئلة أي عوي وقال اللي وايا عوي خبر اللي وايا تعمل البامية مستوعبة هي وهلا جوزي بقولنا موين ነገርና ያው ያው ጋር ተጨማሪ ያለ ምክንያት የሆነ ነው ያው ሽምግልና ነው ማለት ነው ሽምግልና ጽሞት ያው ሽምግልና ነው ኦዲየንስ ፎርዲ ነው እንአርከስ ኮራት ተመልከቲ አብናይ ዩቲዩብ ያብን ምስልታት ቻናልና መደብ ወጋዕታትና አይና ነዋጋዕ ለና እስኻትሙና ሓቢርኩምና ተዋጋዑ ትዛተ ይሉን ብና ንዕለሎም ለና ሓሳባት ርእስታት ساعتهم لك تزيتلو كتواقع له تسفان قبر أودينسنا أوردي فقط لأخذ من حتتنا ينقرنا دو تحسون اسمه عيدو للنقر لأخذهم مكان أودينس إيش مبيبلي إيش يخبر دا كان بيعلون سكسم عيد لنا صبوق إحنا برقت اللي حسونا يحط نتنفينا أتلنا لا صبوق على كالت العلا
እስቲ ይህን ነገር قصدي خلي أمور ده هنا طبعا كاميرا تأتيسي بس حسبت لقينا كذا ريوز أنا قد أمي لهم كاميرا من سلول بوستي لهم تسلي لهم أقول لكم كذا أنا أجي أصورنا لهم وما قد أمسك كل ولا على اللي ما تقول أنا عاوزني يوم قد أمي خسرت الموبايل مستسلي لهم أقول جورس لهم نزا ነገር ጠንክራ ነገር እንደህን ጠንክራ ኮይና አይ ኣነ ኣቀቢላ ንግር ካንተ ትነርካ ምጽዋዕ ኸዋ ነረ ለዚ ምሳና መዋጋዕት ነረ ምጽዋዕ ኸዋ ነረ ዝርዝር ግን ንፍለጥ ጽቡቕ ያነ ዓርከውን ስለ ዝኾን ካኻ መሓዛይ ብናቀራ ሰበይ ኣነ ኣብ በርሰሉ ኩሉ ግዜ ስኻ እንትን ኣለኻ ታም መቀበል ቢሮ እስክርቢቶ ስኻ ተቀብለኒ ታወርቅ ተቀብለኒ ስኻ ኢኻ ኣብ ልኹሉ ኣብ ለሐሰው ሐሳብ هياسي يسرائيل مالت إننا برجت عاوز ميديا زي قري تتنقل من متساقم الفترة مثلا جن فقط هتخوين كشجرك هذا بيكي عاركي منيا تخوينه أي كنا جري خلي تساقمه ودي تما إيه نقدر يبت إفندهم الولو أم حرفاتنا لحظة يفند عنده تلون خا ينقرنا مو أنا العليس سربرايز ما تهندوت كوين مني زي حتى على أي حسه نير برجت بنا الدواء بنا ما ميت بنا ما أدري جميرة حسيه نير جن كاتل على استي كهول إحنا نورمالنا افتاوت إنهم تلو الخيام وتصيلنا زيا شايبنا رأستنا نواقع نخلينا منيا تعيا له النجر أودينس خطأ جرام سلزي أودينسنا زي حد حرزة حد صار من السجاجريت تمليسنا حاسة نسمعنا سنة مكتتال እሺ ተመልሰና ለና ይነገርና መቼም ጨብጨብ ጣቃት ይደለ እስቲ ዘለካ ሐሳብ ሰና ተጣጣሙ አመት ለሙስሊም ሆነስ ንስበር አትራለን አዘጋጅልኝና ማለት تعمل مسلم كما قلنا ما يدستار لستكم لا يديت لكم لا من هي ابو حسن حتى يكون يسمع على على المنيه اللي سدستغنانيا بزقطن سمعوا يا صالح هم زاوية دكتور إلهي سلسلة بتعامل هذا اللي يفوتوا كنا بيزاقي سمعت اللي ري لا زوجي أخذ وي فسيسا كل جزء متع صارت في حاجات تلفون كل ما قلت حاجة زي ما تفوتوني كل ما قلت لمس جنا أفتح دور والد ورايا بحرقنا نقدر كذي مثلا تمنيتنا على السينير بتكسان حقي والله يا فلان لا واه ما تشارك ثاني سلسلة يا خاص تدخل سنة ده تلقى ايش فقالنا تدخل كم أنا بيزعل منك تقولين شو لا لا دوي لا دوي كنا قلنا اسمه بيزخر على الخوصي ايش الحال بتمشي كده نقرنا مستقبلنا ميديا نحن ما على كف صار خلا سقم للوين مثلنا عرفين هنا ما نقرنا بذكر أمزي تعال ده مسكين أنا اللي بدي ناخذ زي فارين يا ولد من له أمين ليه هاي تنسك هاي تقولي لا بس حتى نقرأ كويس بس حتى مني تيسرت مني الأرض هم يتدل إذا أنا طبعا عادي أحسن يدل بس أرسل بوزيا أفتوني لله كل هذا أنا بكافئ أيه لا مين واحد رب مريم كفر لست جمر ما كفر لا كف مو بيك عارف كورة تملكت أنا من يقولي ما أكيد بيك عارف بس حتى زين نقرأ كاني أبي الخان اللي هو كان يدري ما زرعت فلت يعني نعمل له ها؟ كوتس أنا ما داود أطلع النيرون يسوي رجعوا إذا كنت أنا تعال بقى مستوى الشخص غير البراي أتاني اللي هو في مستوى الشخص سبب مسخون لنا جري تفضل من ده نقرأ عليه اللي في الحلقة
اوكي الشي ما هي انا يا ميلي للعصرت حد عمت غير انا عرفت انا اي تصبح وين يرندي لعلي نسي دبدا يهوني اي تصبح وين يا رب جاك بيك ولا بقروان فلتكاينا يا سلف اورلو بزت فلتي خايلنا نحسينا لا بيتك سان قرا خايخه ندحر حقيقه تفكرها هون خاص قال ميلي ندحر الغصال ندحر تداليا كتخسر ندحر ليت دال هون خاص ندحر حقيقه تفكرها بس نورمال نغيريو ناندي نامي اللي حاسه لتا يمثل ما تاي صنحنا ميلاني انا هذه لبعلي ميلاني بتعمي مالت قالي بعرت هندي عمت بحد انتني لنا خليتي تتصبني رانس قم نجر مالتي خليتي تتصبني مات اقطن قال دبريا انت مسل خنس صور لا خليتي قال اي خيلني رك اسلس خلت الممت هون قراني زياده تكون يلا هون يرمي كوره تملكته انا زي سربرايز اللي عينا استي ميلاني برجع انا او زي حسي حدش نقول لك يخوني اقول له انت نقول انا قري ولا قد عندك تدب بدال انا انت تخوننا حدش نقول يخوني فقري مجمر امونغو انترفيو وقعتنا لسه زخونه عندك نشدن قصنا مر من ما تخوني انا اوريدي خم ماليت لا ما حزا عركه ما خرطه انا واسخاونا اي عركه يقولنا بقى زي الناس كلنا نسبح علينا ان رقتينا انا استي هيروا اي مخلط يوم على حساب استمالات لا انا من قرنا نحرلو تملس له انا وين نقر من قرنا نقر لك صدت قدنا وين غي انا بقى بقلنا قال لي ناس نقر يا مس تملكتنا كيتك عايم النا تقدرس احنا تصدق اصل هون نقر ميل توصلك بهايس لهون حساس تقدسلك كم من انا زيس من حسب القلت ولا نقر لي دمس بيكس بقلنا انا قال لنا ايش تسمعك الحين انت اين انا نقمو التسمعك سمعت نقرنا مو تو شديو امبي اوريدي دحر اخيد نريو انا بتعمي الخبط انا لو عليس كخالوت سنينا يتتصبين بي خالتي لا قمت قطعني حين مساقو حبي حجزاسي انا حما هيوت اللي بنفلت حتى قالت لي غير سخزي ما نقول دس لك هيوت خطر مسكم اسمان تخفيتي كاسه تقول مين دغنا اي نغير حلقه تسعه حلقه تقبلات الحقيقه بدي تفلس أقول لك أنا سوي نجس مخرج من كل سخافة تقدر نسأل لازم بسبب هذه تدور النجارية سبب أنا ميدوار ما هو تعدي تذكر من ده خارج جري مقول لا يتدي نسفة زي ما جالس هذا وهي وتي مزحلو لا بيهوتك سنة كده لازم يصير فوتي طبعا عليه مش كله من اللي هتفوتي كأقول إحنا وقتها محمد أطلع خير كسر ولا بدي أقول كسر عليه حاولنا نحاول نقول أنا ما هي لين أياس لازم ناخذ لنا دورنا حتى تروح لخمس ناخذ بس حتى نرس يعني منية لو أنا طبعا أنا لكن سبوي خمس كأقول أنت وشو نقول لما تعبير تبتدي هذه خلأ يميله هي تها من حتى بس الجديدة بس لا توصي يعني خان سنة ما كأنه أكيد ما أنا لا أحمل لهم فارم ما أقول تعبير زفر نايدا كيله نانينا لكن متكاتر الحمد لله يا سيد ليس كليه بما تقول أنا لا قلت لا خطورة خلاص سينيور مثلا أنا بسوي خاننا تفتكر لي ساعته تكلم تقولوا عنه يخاف لي إني أنا دكان قاري أنا قانون بيجي ما بناخد فيه استمالتي بزعم يلست نقرنا مالت حسابي أنا خزمي لي دحر الصرخي أراد نتيجة ولا اللي حسافة مقلات مالتي مات الشيء إمبيلي خونس بقى تللك بينس أو تلتسم أكسميت ويقدر محزي لخوني جنينت نيركم خوني اللو أرجع أنا بيكلا سالي قلت خلالس لخونا جنينت ركوس نيركم خوني اللو شو يكون كاميرا ترى علو أنت نبلي ولا ها؟ إحنا جراتي بلاني كذا ساتري لنا جر سلنا رجل عائلة أنا بدي مجال حركهم نجارات بس خاف القوي سلز تايت فوتي ميدي بس تفوتي نجارات تنوانا جنين كأوز حنتي أطلع السالي أو تستحقي ماليت استنقرنا بزعم حزاق بزعر كرسي ميلان همي عين السيارات أفغري زلوا استساسب استنقرنا استنشت يومي اللي بتعمل بها من السبيع ترس هم دلوا ولا بيكي بتخليلكم رأيات دلي
ላብቸርች ዝቐረበ ሰብ እያ ኣይኮነ ዶ ዝካሊእ ሰብሲ ኣይኮነ ዶ ላባና ዝቐረበሲ ላብ ካሊእ ሰብ ኳስ ልትምልስ ሰብ እያ ብቻ ከይድ ንላዕሊ ክናገርለስ ኣይትፅብኽ ወይ ነይረ ማርያምን ካይዲ ካብ ስምት ትምህርት ቤትና ዝሓሰብክዎ ከም ዝብልካዮ ሕጎሳይ ዝሓሰብክዎን ቆልዑ ነይረ ንሚሊ ኢለ ሓሰብክወይ ካልለ ሚልስ ትኾነ እያ ልቤክ ማለት ሳይዲ ብጣዕሚ እያ ልባ ላዕል ገለፅ ካልስ የብለ ካልለ ቤክ ለላ ዝለለ ከድቐካ ዝደሊ ነገር ይፋ ብልገበርካ برجع تواقع عمركم كأخذ من فلت إنا عادة خلنا بس أهم زين دي أتصبح هو بتشاغن خذ فيديو لكن ناقر لنسك على تحترن لما راني دستني تايدو دستني الخون اللي أنت نقول السخان دحر حق أني تفكرهم خال غص عليه وتان دحر تحسب لا لعلى خير خا ولا خير خا هاي ما نتخير خا نحطهم تخرجون خاص نورمالي لك حسوانة بتشاغن ده እሺ ግሩም ሄሮ ታይጽጥል ኸና የነ አሁን ይወስካ ዚያናስ ለቀይ ተጽብኹ ይላል ለኸለ ነው ዘይት ሾው ክሊስ ፍቅር ታይኖሎ ምን عذير زيرو انا حمل مسنس هذه همز عينت الدفار وصانيس يومي از بركتكو همز تواقعت هلس قانا بيتو سووا على الفرطي بميديا انكريو امتن اليوم ناس عمل عالمنا الهزبي مدرك قريوها من فورها من قلت لقيا حسب بومو زين مغبر دفترنا افكار تكون نيكا لا قرات لا تكون نيكا ارغطني اي باكس حمل عينت حساب حاسيو انت تقبل ما تجي أم حرام بدي هم زوج زي هم قريب فلتين لازم ولا عليهم سمعنا ناي هو تلا كأوصاي هو هم نقول النجر لنا وزين تفاهم مثلني لازم عندنا أنا أكل فأرتت له يمكنني لا بيننا الحدا جزء ها متأسف أي زي تايمو خزع تايمو مسلكة أنا قلت يوم فلتكم يعني يوم زور بزح جدس هيوت مرجع همين أصلاً ما تقول كم ساعتكم ده ساعتكم إننا نخون هيوت لا خلت مرت ساعت قالت له هيوت هم يعني تعمت هيوت هم تحلف وإذا تعم جزء هم نخونسي ما تحسوت ولا حد صار ممكن يسمعني ونخون أرجعتني حامي نكون صبوا جزء هم تحلفوا كاهم حلفوا صبوات قلعوا قالوا بس نخون بزاف تقول يا قريب ودي لنا يوم ولا تي تمام أنا كتسمع معي أنا قلت لي حبيبي ما عاد سمسكتني لي هنا تلو مسحات حتى سلوك ولا لا بيتي ولا نيواي مسحات تقنى وصلك يتقدم كذا كان ليجاسي نفسي تقول تايسل اللي قال عايزنا صار نحكي ما تدري لازم ما قدرت تطلعت من كل الناس كذا دور على شيء انا هذه يوديهم شيلات كذا زي كنت انا ايدي هو تدخل الفيديو زي تعمل فوق كم كلات الشعر ولا بس يفرق انا اللي كان انا انا صاحبي اما قدرت تقولي خلينا نسال فوق خاصه تقولي قتلوا أتعرف يقولون بشيء أنا بينا شخص تخلص كم بتحسب أوري كسر لازم أنا الناس أفهم في ورات تملكتنا مدى هي وقعتنا يو هي بين مسلتات يوتيوب شانل يوم تجنينا موديل تواسعت مليون تعمل موديل يا مويا اللوا بدراما بفيلم يون مويا اللوا بزقات أملله منفساويت أقلقالي تحفنا ونيا بيت كرسان تقلقليا الذي نبوزح بعد تسقى حفتنا يا لما أنتي زي حاسونا يو بركة كيروس سيربرايز جيرنا لا أنا لا أطرح لي هنا لا أنا ون أدنجس أنني أمو استي كال مليون فقط كمليون حاسة ساعتهم من كتسمعوا خلنا قابلوك وين أمو ميلاني لوري نسل هنا نقرب اليوم لبركة رح لي هنا لبركة مرستو يمل سلكي أوري نسل على
كسوم الجبة مثلا أودينس دنبنيا خوري يبقى حد دم جت طريقنا حب حكوني دنبنيا ثاتنا أودينسنا تملكتنا لأنا أمينهم ساعتهم قتيلهم يوزي كوفي لهم زرينا ساعات سخونة مساعات جرميهم كوفي لهم زرينا أو قدم أودينس إن قلدي أو قدم أودينس شللي لنا حلفة العيس وندفع فينا نحلفنا جري لي تجرد حساوي شير حساوي سمعنا يوينا لا خالي بروجرام كن خالد خالد مالتي حساوي جلسنا ميلاني تايديس زس إندي مالت أنا للي تتطبخوا نجارينا سمزي بهذه هندوة تملسل هو اللي نجاري خانه فرقت مسبيك بزحنا فالتنا بزحنا واقعنا كفتي تكون طبقنا توي فلطية سلا بقول لك عليا قد محزب زعف فقر واقع تفضل يواقعني جن بيكي تجوات غلا دس للخانس همزي بقوم نجار أنا سيدي فلتي نورمال همزي حقوس لما ما خربت يسأل الخنقص يو نواقع له نجاري ولا ما هي لا تواقع يعني تنلس همزي بزح جزيلس النجاري سب قلدك بزح كلسي قوم نجار تزاري كلس كولو بي مثلك إن قلدي كبزحي ولي للحس ولا مخنات لا بزقات همزي ناس بيك كوي يبليو جن عندي همزي الخانة القلد ويلا للجواتها يو إلى يلحس نيرة بتشوف زي ساعات من ما عند ملس كوي خلانا هو حزت هاي قاعد مثلكم أنا حد يدس كلام سأقول لك زي ما لفكر مثلنا حكي لي مسلس لخونا كوميدي نفوت مني لا منتس أشافته لمثال لا منت نفوت كوميدي نفوت حكي سؤالو بس هي بقلد نفوت أساس خزموت موتيس لخونا يفكرك يقعد تلكاس تلواس ذا الفقر تحت تقال أشافته تفوتو بكوميدي ستاندرد كلا دم خالد مجزعة تفوتو قاعد تعيش أنت نقبر الساعة تحسن ولا تقلد لخونا دليل حلفه مالتي هذا جزء يقعدون يوم أبيوت ترى أنا نطلت لها حتى ما عندكم نجر كان بغت المسيد خاكم نجر تواقعت لها لكي مسلي خوي بزح ساعات بهم يستقيم ويعني تاني وبقى قوم نجر مخاني أنا البيت تفلت اللي حق مخاني تترد لستاني روي لهم بزح ساعات أنا فلت إيه ولكن أنا أرى محزوت يدك سفري لهم يقعد مهم نيرو فلت إينا هذا لا تقلد يقلد نيرو من برجت بورف طريقة بالخي يقلد سل النمر من الجلة طريقة بالخي حق مخاني أنا خذ الفلت مثلا بيك أركن أميدي أو تخا همزي لا تناقرها سخلا أنت نتجبرينا أواقع يخلطيهم تساقم يولي بالبلد كحلتهم تواقعهم همزة لو لخ كجن استلو على الولي لخونهم يقولوا على سلخون مرسم السلست سبيكي جدا نسون كور بقولنا أنا واقعين بيك واحد أصلا فرحك يقول الشيء طبعا أشياء لعبة بدن بيأكل نو فريحة ويلا لقالي خان قوي ماني مكفرح جن بيانسس عندي زنا جرجس لايف يو يوتيو لغنا دقيقة تتسنو لوسانو ساني سيخاني قديت أيوس خاكوس كوني كوبي فليخات وسدني مساخة قد ألاي في لنورولوس لبزح الماس مساخة يتردي كاري نعم زيس بتشا لغنا لو وقعنا تتنت أن إحنا يرناكو من مين مثلا ينيرجن بيانس الشيء تبغي تقول لي دخون في ميلان ما الشيء تبغي تقول لي دخون هي قد ندي نواقع اللي قاعد تحسن هاي ما خيناكو قدا سلازم إيش ليتوا اليوم ميلي يا ناس يروقع غيره هاي تسألنا يتقول لا ما نسيسي إنه تسألنا كيف نتفاجأ تاريخ اللي كده الناس جرعتي بقى تقولي بقى أوريدي سلا تقولي تسألي أنا أنت نقبل لهنا أنا غزس عارف اللي سوي هنا قال لي سوي هنا تبدنا تمرت أرت أنت بقول نجار على ما حدا له ما له حفتي ليا إذا أنا بركة لسه في طب راس عارف سوي لو أنت إحنا أصلا سكالي هنا درسس الشيء أنا زي أركع لو لي سنة تحبسنا الشيء الخيس بقى أسأله دحر رنسناس أتهم فورم همين خنا تبودني أو قال الكومنت صحف لنا هو حسب قررنا إنه بس أنا خلتي مواقع من دحريس تاينا مو مالك أنت نيجي حقي هذه مسلكة أنا عندت بركتنا عيلة الحمد لله خاص كلنا من الناس هذا من درينا نفعلتنا بزح نجار ناس درجة حمبيت سدرجة ما تيسح ما قلت بقص كل جزء بحدنا لنا عندنا عندنا أخا بحلف على عركة هون خليه ولا أنت هون خليه بركتنا أيون هون اللي نملين هون اللي داخل نلتقي كنا لك ما تيسنا أخا مرتي مالت نملين مرتي مالت هون
مارتي أركنتنا حذر ولا فرنيا جزء منو وين يبكي أنا أرجع أني خلي سلوا أرجع أني خلي سلوا يفوتي أيو هم فوتي ما هم فوتي أرجع أني خلي كعمليا وإن أكيد أنا غيرني زير جن من نجارنا بهوت دل أنتم هون حتى نبرت لخا فعلا عندي أنا هم مثل أنتم خيرو هوت ورنتي قالوا أو زيوسي أنتم تخونيو مارتي سعدا بدم بجارات حصل نيو